علي العراقي لعد احنا شنو، باكستانيين؟ شنو استاذ؟ الالات باب اول. باب اول. جمهور نايمين شباب، شنو الموضوع؟ عليكم السلام ورحمة الله. تمتينين. اشكرك. اسلم عليكم علاوي. عليكم السلام غالي. راد بس شوية سمار يصير رابح صقر. انت متى تيتي ها؟ ضيوفنا طبعا فقره ظروف، عندنا اربع ظروف. نعم. كل واحد يختار رقم راح يغنيه علي وانتم تترجمون، يعني ترجم المتسابق. okay. okay. راح نبدي ب استاذ نزار، يا ظرف تريد؟ عندنا اربع ظروف. ايه. رقم 4. رقم 4، هذا رقم 4 نزار علوان، هذا رقم 4 راح يغني لك موال وانت لازم شنو تترجم سالفة او تفسر بالاحرى. اذا ما تقدر تفسر. شوف استاذ. نعم. رقم 4. 4. 4 هاي كلمات نزار علوان. ايه. اتينا لأتملتو. ما واضح الصوت، ما واضح. وتينا لأتملتو. المهم يعني وانا اللي امتنا. لأتنا تمتبه. ما واضح الصوت، ما واضح. العافية عليك، شو مسوي بحياتك؟ نعم الله واكيد تيت علينا احنا على باب الله. الموجودين. يا بدك ترجع لي الكلمات هسه هذا زيك. كان للنتمنا التبه. الله الله. اذا تفعل باي دقيقة. بشر استاذ، بشر استاذ، سمعت شيء؟ حفظت شيء؟ استاذ انت وين قلت وين؟ انا قاعد اتعامل ويا تعلاقه مو مطرب. يعني هسه نكمل ولا لا؟ لا حبيبي ما قبل. سمعك يا سمعت حكينا ويا النجم. كملها، خلي يكملها. جوز انا حمرت النار. ايه ليش ما تحترق ايدك؟ يقول اجيناكم يهزنا اللوم ونعض الندم شفه، جبنا عيون سهرانات بس بشوفكم تخفى. وين النار؟ لا شفت غفوه ولا شفه. يقول هذا الجزء الثاني. قال لازم بيدي نار، وين النار بالموضوع؟ يعني هسه شفنا دار علوان. لا عرفت. راح نعطيك فرصة تغني. يلا. okay ما عرفت. قل لي من اجت جيرانكم من شافت الحلقة ايش قالت لك؟ هاي مو طلعت بالتليفون عني؟ طلع بالتليفون. ثاني يوم تتو الباب علي ما لازم ام علي قالت له علاوي يما انت تعني بالتليفون ما تعني بأكبني، قالت لي انا منو؟ اكل نعمه. هسه منو؟ اني؟ الاستاذ صلاح. جزء 1. 1. الله. صفقة للكبير استاذ صلاح. شو اسوي لكم بعد؟ كنت اخذ صفقكم. اختارت مالتي. بيضوجونا شوي درجات. بعد ما اطلعهم وياك. اختار مالتي. بعد ولا اطلعهم. شوف هذا رقم 1. ايه. 1 يعني. هذا رقم 1. 1. ما يخالف. مو الباقي 1. ما 2 المفروض مو؟ ايوه. شنو؟ بين هون ما معروف. لا لا على خير. الله الله الله. هاي كلمات معتوبات عليك. ركز استاذ صلاح. ركز بالك يمي استاذ صلاح. اموت البالك يمي. ايوه. الله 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 الله. بجويده. كتكتي. للماء تتكيلة أم لما أمنا. تشكيلة ما عملنا. مو انت اللي تعنى، انا اللي عني اللي تعمل. قاعد ترجمة. مونيتا بالك يم نعمل واتي. مونيكا بالك يمه. كيمنا لو يتلو. تتتيلة وانت مو عنا وتتتيلة والنوم للنار. هاي الرطينه. يلا استاذ يلا. تسلم. تشتكي لك. حلو. وين وانت بالمركز. تشتكي لك وانت مو منا. مو منا. صح قام يوسوس. تشتكي لك وانت مو منا. لا اشيلك. عرف. لا طيب فرصة، خليها هذه هلا. غني مرت الاخير. ايه عيدها. لا مو هاي انت يعني ابو ناديه ما ابو ناديه ما ساعدته. صح. اول التتم فتنا مواتم ما تعلمون. موني تفكير. خذ لك راشد فوق قلبه. تشتكي لك وانت مو. يقول ششتكي له عمره ما حن وشكالي، ششتكي له وهو ادرى الناس بهموم الليالي. فهمت شيء مني؟ معلومة مو هو كل يعني over ما يفهم. اولا over، ثانيا صوته ناصي. صوته ناصي يا ابو صالح. بابا غني يعني ما توصل. غني تشتكي له. ايه وش يقول؟ تتتي. لا حسب الله تشتكي لك فهمناها. ايه بس الكلمة يطير نصها. بس هو مو يتفاجئ. هو يحذف، هو يشيل احرف، ده يشيل احرف. يا بك يا امانه يا كوثر، كل اغنية كل كلمة تبلع حرفين. يلا عيني. يعني انا جتني بس حروف تتطفر. كان ترحت على مالتي. الثانية ترحت على مالتي. بالمناسبة ابو ناجي يعني انا وياه دعنا بالمساج حسب ما تعرف. هو حظي هاي قسمته اخوي. هسه منو؟ هسه علي فرحان. ايش قد بقى ارقام؟ ايش قد تختار؟ بقى 3 و2. 3. بس وضح صديقي مو تطير الكلمة. والله ما خلي بيها ادغام ما يخالف. نزل المايك نزل المايك نزل المايك. بلغتك ما يخالف بس مو تطير احرف. شطر واحد اجاك. شطر واحد. للتاتا. شنو؟ لا ليش؟ انا مو شطر واحد. المبلوز لا المبلوز التاتا. ولك يلا المبلوز يلا. الله يبارك فيك. ولك مبلوز يلا. مو تتلعات والله. لا يلا يلا روح. ده بدا يعني فضل. يلا اوكي. بدا. يا سلام. انا راح اغمض ما اشوفه. يا احسن يا احسن. اي عافية لا تركز عليه شيء. آتلتي تمتي. هاي سالفة. أو نقبة. تاع ألوان أنا. يلا اسمع. ماي نقال. هاي تمة بتثبتني. عيدها عيدها. بس كنت عافية القدمين. التي تمشي حافية القدمين. لا مو تمشي ترقص. تمشي ترقص هي الاغنية مال كاظم. اي ده يقول ترقص. قاتلتي ترقص حافية ايه؟ هي ترقص وتمشي يلا. تصفيق شباب. ترقص تمشي. اتعورت. اتعورت شلون؟ مو؟ الربح بيك؟ بنيه متعافيه وتمشي حافية، ايش عليه؟ تصفيق. اكيد ما في داعي تختار. ما في داعي، هو بقى دايرة اخيرة. بقى يا بك السهلة. راح تنزل مثل طيب هذا مثلا. لا تكتب بوتين اياك. باقي رقم 2. هذا الجيل. دقيقة خل ادلك له دقيقة. شمال 4 اشطر. يلا روح. شو نوصل بعيدة؟ لقاء لقاء. منه تبله، كتت التوت منه تبله وتبت بالبال ابله. انا لو ما يلا بس اثنين. عيده. عيد. منه تبله، من الناس منه تبله ابله ابله. عبو عمي. من تبله وقت النار، من تبله ابله. ابله حتى تعريبه. تعال تعريفه. ولا التعريبه. استاذ سؤال، اذا واحد ما يعرفه يصير واحد يجاوب مكانه لدرجة؟ لا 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 الدرجات. منا كبره. لا حلو. ايه منا كبره اول وحده يكمل. كمل خلينا. كمل. من تبلة من تبلة حبيب التود عدني. يلا منا كبره كمل مع حواره. من تبله وقت من اقول ابله. شنو؟ ما كلمة ما هاي قضية ما توصل، تضغمها انت، تشيل الحوار. وياي انت. لا انت ما تقول الموال كامل، يعني تقول منا كبره الوراء كلمة تشيلها ما تقولها. ترى سعد عصبي يا ولد. تشيلها. يلا راح يكمل. وانا على مو ام الخواشيق يا ولد. اعوف الناس كلها ومنا كبره. اسمع اسمع. كمل كمل كمل. يلا ابو حسون نتعارك على برنامج عيب. كاظم باسم. لا يا يا بس يمكن كبره. لا لا كبره. لا لا كبره. اي يلا اتمنى من تبله ومن تبله ومن تبله. تبله عين تبله. منا طبله ومنا خشبه. عادة الله وقت انا انت عبلك تبوي. يلا عينيه. لا بعد حتى تبوي. يلا منا كبره. يلا ثبت. عيد الموال، عيد بس عيد الموال ده افتهم انا. يعني هو انا ما سمعت ولا كلمة. لا انت تتعبد من انا ما سمعت. 150 ابله تدوري. بس الشطر الاول عيد لي اياه. يلا اي بس من الشطر. من التبله من اللوقت ابله. هذا مش الشطر الاول. يقول ليه بيه ناس او الشطر الاول قلت بيه ناس. لا من التبله من التبله تبله ابله من التبله. يلا. اجا من لو ابله من تبله. هاي تعالوا ثلاثة. ومن تربنات تطلع من التبله. تعال العيب مني ومن التبله حيث تروحنا غنوها بعد. وضحتوها لعد الناس ليش ما وضحتوها؟ هسه وضحناها وكل شيء ما رجع. يلا شو عرفتها؟ منا كبره. اجا من لو ابله. يعني انت ما دايبنا بالاني بالآي. اذا اعز الناس كلها منا كبره. لا لا صحيح. اذا خلاص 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 خلاص. اذا صح. هذا وايد منا كبره. اذا من لا بديل باك. كافي عاد وايد طيتوا فرصة عليه. ما دايبنا الانسان يقول الصدقات. السير وقت علي فرحان يقول منا كبره اذا من روحي ابره. منا كبره ابو منا كبره ومن قلبي نار تطلع. منا كبره تعال الخيط مني ومنا كبره نخيط جروحنا وندعي. هلا هلا هلا. ممتاز. انت يعني ما تطلع بالطلعه؟ يعني ان الكلمات ما يدل على هو ما يسولف. اليوم انا طلعت بس تطلع بالطلعه. لا تعال لا انت برنامج. يلا شو راح اقص لسانك هسه؟ لا لا نطلع نطلع ولا مو اطول من نطلع. لا تلبس لبرنامج من ينبع ال 100 دولار يقلب التعالة 100 دولار، بل كيف ما تبيله بالبسله. قلت لها عتيه تقلبون التعالة 100 دولار. قلت لي يمه احنا التعال من بتعمل يلا التواب. يعني راح اروح للبيت يقول ابوي الله يساعدك علينا.